لك امسح بالجامة وهم تتوسخ، لك امسح بالجامة وهم تتوسخ، بعد اذا توسخت لك مو ابي احرقها احسن لي. علاوي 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 علاوي. لك ها، ما تبت؟ مو راسك سويته باكر من ورا الشلات. لك هم انت، لك عوفني بحالي، لك فلوس الكراوي كلها ذبيتها على راسي، افهمت بيهن. عم، العالم تحب التكاتك، اول شيء رخيصه. ثاني شغله ما توقف بازدحام، وخلينا استرزق واطلع من هنا لا ارجع افلش راسك بالكلات. لك رحمه لوالديك، لك ما خليتني حتى اجيب حفاضات لاخويا، اي قصدي حفاضات لابني. اهو راح اطلع حفاضات. صباحو. صباح الكراوي، اليوم واصل شنو العلاوي؟ اوه، هم انتو، يعني شو اسوي؟ غيرت لون شعري، ما خلصت منكم. ايه، شوفي راسي صاير من وراء الجدريه مال كتل. معليش بي، تعال انا اخذك، تعال بالتيك توك. شنو هو؟ اليوم مش حدك تاخذها من عندي. اهو، انا تتعاركون من ورا جمالي. راويني عضلات راسك، هاي وليد اسرد بيك، تعال امشي تعال. زياد. ها ريس. يلا امشي، يلا امشي، يلا. هذا زياد قلت لك عليه. شنو انت عمي؟ ها عمي. ها؟ جبت لك هذا اليوم. انت شنو انت؟ انا جاي هنا اطمن على صديقك. طمن. كذاب. وانت كذا قاعد. لا، راح راح راح، اعطيني بوسه، اعطيني بوسه. بوسه؟ اعطيني، تعال انت بوسه ثاني، راح راح عمي. غصبا عليك، يلا صعد، عافية، يلا تعال صعدي. صاير بطل. شو عبالك؟ لك هذا يسوي بيه وجايب وياه هذا يشوف عضلات ضربوا بعض. تعالوا تعالوا. لكم تعالوا تعالوا، اخذوني، هو هذا هذا، جيبوا لي اياه. يا كراوي علاوي. كضوا لي هذا، اثنين ايديكم هيك، منا منا واحد ومنا واحد. تعال. كضوا لي اياه، كضوا لي اياه، كضوا لي اياه. شو تريد نسوي لك يا عراق؟ اقتلوه اقتلوه. تعال شو وياي، وريد اشرد بيك، تعال صعدي بالتك تك، لك جبان بعد ما تاخذها مني. تعال صعدي، تعال تعال صعدي، يا ما وديش للعلاوي، وريد اشرد بيك.